جديد، فيديو جديد. We are in this beautiful city, Dubai. So yeah, let's go and discover it. دبي المدينة العملاقة تتصدر العالم في كونها تحوي أطول برج في العالم، أكبر مول في العالم، مباني عملاقة، طرقات واسعة. هذه المدينة مدهشة، ولكن لترى جمالها لازم تصورها من السماء. So that's why today we're gonna talk about drone. يس فوالا ليكيب. اليوم راح نروحوا لدي جي اي ستور نفيلميكم واش كاين تما كوم درون، وفوالا نتلاقاو تما. يلا 3 2 1 ليتس جو. Drone is a camera without pilot. 10 years ago, there's no drone. They're using helicopters and cameraman. Now, supposed to be, drone can do everything. The composition of drone is the gimbal camera, propeller, motors, remote, and your mobile. The Mavic Mini الاختيار ملائم للمبتدئين، صغير لا يتجاوز طوله 15 سنتيمتر بطول السمارت فون، يزن 252 جرام مع البطارية التي تمكنك من الطيران لمدة تصل حتى 30 دقيقة. تشحن من الدرون نفسه، يمكنك من الطيران لمسافة تصل 2 كيلومتر في عدم وجود حواجز بين الدرون وبين الراديو كنترولر. جودة الفيديو 2.7K ب 30 FPS. الكاميرا مع عزل اهتزاز. جودة الصورة 12 ميجا بكسل. لا يوجد فيه obstacle detection، يعني ما فيش تعقب الحواجز، ولا يوجد فيه detection or tracking of people and vehicle، يعني لا كشف لتعقب الأشخاص أو المركبات. The Mavic Air لمن يسافر ويتنقل كثيرا، صغير لا يتجاوز 17 سنتيمتر، يزن 430 جرام. البطارية تمكنك من الطيران لمدة تصل حتى 20 دقيقة. تشحن سيبريت يعني من دون درون. يمكنك من الطيران لمسافة تصل من 8 إلى 10 كيلومتر في عدم وجود حواجز أو رياح، وكذا إلى ارتفاع يصل حتى 5000 متر. جودة الفيديو 4K. جودة الصورة 12 ميجا بكسل، ويمكنك حتى تصور بجودة الرو. وهذا الدرون فيه obstacle detection and tracking، يعني تتبع الحركة والfollowing movement. The Mavic 2 هذا الدرون للمحترفين، طوله 21.4 سنتيمتر، يزن 907 جرام. البطارية تحمل 3850 ملي أمبير، تمكنك من الطيران لمدة تصل حتى 31 دقيقة في عدم وجود الرياح. ماكس فلاي ديستانس 18 كيلومتر، ماكس فلاي التيتود 6000 متر. جودة الفيديو 4K. جودة الصورة 20 ميجا بكسل، ويمكنك أنك تصور بالجي باك ولا بالرو. وفيه الواي فاي، فيه obstacle detection، فيه tracking and following movement، فيه حتى الانتليجنت مود، يعني 360 degrees panoramic etc. The Inspire 1 هذا الوحش الصغير يستعمل للكوميرشال بروجكت والأعمال السينمائية، طوله 45.1 سنتيمتر، يزن 2900 جرام. البطارية تحمل 4500 ملي أمبير، تمكنك من الطيران لمدة تصل حتى 18 دقيقة. ماكس فلاي ديستانس 7 كيلومتر، ماكس فلاي التيتود 2500 متر. جودة الكاميرا 4K، وفي الانسباير 2 و 3 تقدر حتى تبدل عدسة الكاميرا.
وبعد الانسباير نجد فئة السينما درون. هذا النوع يمكنه حمل الكاميرات الكبيرة ويستعمل في الغالب لتصوير الأفلام والأعمال السينمائية الضخمة. كذلك يستعمل في مجال الزراعة ومجال المحروقات بصفات معينة، حيث يتم التعديل عليه حسب الحاجة. هناك أيضا ما يسمى بالأندر ووتر درون، يستعمل للتصوير تحت الماء، وهو درون بتقنيات ذكية يمكنه الغوص لأعماق البحار والتصوير بجودة عالية. فوالا اللي كيف كانت هذه لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش سبسكرايب لايك وبارطاجيو لا فيديو مع اصحابكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. هيا تخلص.